السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقاء حيدر دعدوعة وجمهور الأعزاء، شلونكم، شخباركم؟ طبعا حلقة ثانية مع الأخ عباس الهندي وحيدر دعدوعة. كثرة الرسائل والطلبات علينا، هذا وحيدر وعباس يتواجدون هنا يمنا دائما. شاي وسوت، يلا سولف حيدر الك، سولف ويا جمهورك. بسم الله الرحيم، الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام والسلام محمد والطيبين الطاهرين. احسنت. هذا بلد عباس اخوي وصديقي صاحبي. عباس شاي وقعد غدا وننام ساعتين. هذا عباس اخونا. ايه حظك حجي حيدر. هذا عباس. ايه عباس قل حكي ابد. زين تقرا راحت جمهورك، تقرا لهم شعر عباس، سمعنا شعر حتى حيدر يرد عليك. ايه ايه هاي جماهير حجي طالب وجماهيري، ما اريد الحجي، اترك الحجي. حجي. واشكرهم، اشكر الكادر حجي طالب. اي احسنت، اي احسنت. واشكر جماعة حجي طالب مساعديني يعني يعطوني. طبعا عباس انا اريد اسالك سؤال قبل ما تبدا بالشعر، انت شنو اللي خلاك تتردد هنا علينا دائما؟ صار لك 3 ايام او 4، وانا سبق وان شفتك قلت لطالب انا اريد اجيك للمحل واريد اتواصل وياكم، شنو الدافع اللي خلاك تجي اللي جاي؟ والله تكرموني ومساعديني وبارك الله بكم. جماعتك هم مساعديني، احنا بخدمتك. من الله يحفظكم ان شاء الله ويستر عليكم ان شاء الله. رحم الله والديك. تسمع حيدر شعر بما ان الجماهير، جماهير حيدر دعدوعه ذول الطيبين الاصلاء الشرفاء، طلبوا مني، طبعا جتني هواي رسائل قالوا نريد عباس الهندي دائما وي حيدر دعدوعه. انا قلت لهم سمعا وطاعة بخدمتكم، وذول فقراء ومثل اخوان الزغار وانا اجيبهم يمي وبخدمتهم، وهسه انا معطل عملي في سبيل ازرع البسمة على شفاهم وهم افيدكم وانا بخدمتكم. نسمع منك شعر حتى حيدر يرجع يجاوبك. اي صح. يلا. يقول له لو مو تطش تيزاب روح ازرع الغام، خلي الجسد يروح بس اوصل لك عظام الك وجعه. الله الله. يلا حيدر يعني لك ونه. الله قلبك وجعه. يا ياك غدي وجعه. قلب لو نوح لو ونه. اجري وجعه. يلا حيدر، حيدر عباس يحبك. عباس يحبك من حيدر، من يقول لك وجعه يعني هي هاي الكلمة ما يعني لك ونه. غدا عافية وقعد شبشات. داوم يا عباس شعر شوده اشعار جاوبني وجاوبه. زين انت شنو رايك بحيدر بالموضوع اللي احنا قمنا به ويا حيدر عباس؟ تقدر تبين للسادة المشاهدين؟ هم والله طلبوك قالوا نريد لقاء ثاني ويا عباس الهندي مع حيدر دعدوعه، شو تريد تقول لهم عباس؟ والله اريدهم يساعدون وبارك الله بيهم. هسه اترك المساعدة، انا يمك، انا يمك بخدمتك، ايش تحتاج انا يمك. انت شو تريد تبين لهم الفكرة، شو توصل لهم، شو تقول لهم؟ قول لهم اريد دعم للصفحه مالتي ويا حيدر دعدوعه. دعم للصفحه مالتي ويا حيدر دعدوعه. مو مالتك، يا مال حيدر هاي. مال حيدر وياهم دعم. مشاركة احنا نريد، وراح نرسم البسمة على شفاهكم. البسمة على شفاهكم. ومن هالباب ونرحب بكم، اكيد انت تدعي لهم دعواتكم مستجابة انتم عباس انت وحيدر. ها ادعي لهم بالخير. هذا عباد او حيدر انت تدعي جمهورك تسلم عليهم؟ اي عادي. يلا قل لهم. بسم الله الرحيم، طلب كاتو وحدد عدوى بفير وكاتو دعدوى. يسلم عليكم ويقرا لكم شعر. الحب يمه الحكي ما شفته. يلا اقرا لهم بما انه عباس ويانا هنا، اقرا له شعر حيدر. عباس خونه. خونه عباس حدا على راسي. عافية. زين هذا بلد عباس خونه، وعباس يسبح ينام تسبيح. اي هذا اقل ما عنده. اي نريد منك شعر تسمعنا حيدر. سخونة. الله. سخونة. سخونة. اي وسخونه. ايه سخونة قبل وانا بهنا. ايه يسخونه على شك هدومي لك ونه. ايه عاش ايدك. ونه سخونة القبل وجعه. يلا عباس داوم، لا تصفق عباس داوم اخويا. اقول بما ان انت جبتها على السخونه، اقول لها الرايح لخونه والسخونه. الله. وترى الوسخين كلش والسخونه عساها بمرض ايدز. والسخونه كل من جاب طارينا برديه. الك وجعه، الك وجعه يا عباس. يلا يلا داوم داوم. يقول له لو مو تطش تيزاب روح ازرع الغام، خلي الجسد يروح بس اوصل لك. اشعر. عاش ايدك. وجعه وقلبك. حيدر عباس يهبك حيدر. يلا يا ولد الوجعه. سلموا على اصدقائكم. بسم الله الرحيم. سلموا على اصدقائكم، احنا هم مشكورين. وعباس خونا وانتم انا اشكركم كلكم. الله خونا طالب عباس دعدوعه، ان شاء الله حضره، ان شاء الله خير بركة ان شاء الله. يا ولد اوقف حيدر شوي، اسمح لي، تسمح لي شوي، تسمح لي. جمهورنا جمهور، يلا احكي شوي. هذا عباس خونا. هذا قال حكي بفيد وطلع حد دعدوعه يحكي براحته، شو لقاك الله العالمين. هذا انتم ناس قال حكي ناس يعني كلكم على عباس ويا راح يصير حدا دعدوعه عباس طالب اخونا ولا انت هذا انا اقرا لهم يمه سخونة. لا يمه يمه الحب يمه سخونة سخونة على قبل على على كيفك. اقعد يلا اقعد يابا يا ولد، اقعد. يابا انا صالحتهم البارحة الولد، بس انا صالحتهم البارحة ويا عباس، وعشان ما صالحتهم يعني حيدر كل ساعة يتعارك. حيدر انا مو صالحتك ويا عباس. لا بس انا مو صالحتك ويا عباس، انت ليش كل ساعة تضربه وتهدد؟ مو لا بنقول لها باب الشقة، باب الشقة. يلا بعد انا لميت الشمل مالهم وصالحتهم ان شاء الله، بس هذا حيدر شوية ما يقعد راحة. من يقرا عباس يضوج من يمه، ما ادري ليش والله، كانهم رويسيه. يلا حيدر عباس انت تحمل حيدر على 70 محمل اكيد، حتى لو ياذيك حتى لو هاي مثل ابوك هو. لا لا ما ضربه، انت مو كل ساعة تضربه. لا شقه قلنا الشقة. الشاق يا ادم علي ابوته وهذا على راس ابوته براسه. يلا دبوسه يلا. انا دمنه وبس هذا يحكي حد دعدوعه. يا هو دعدوعه. اي طلع بزيود دعدوعه يحكي الى حدا شيء، هذا الطالب ما له له. ليش انا صادق انت ساقط؟ لا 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 تغلط. لا ايه هسه خايب خايب. ايه خايب. بس انا مو قوي خايب. ايه هسه والخايب وربط طيح اياه. ايه ربط طيح اياه وجعه قبه. لا عباس يلا عباس نشكر طبعا، نشكر حيدر دعدوعه ونشكر الجمهور. ونين يا خرب. يلا عباس انت شو تريد تقول للجمهور حيدر والحيدر دعدوعه؟ اكيد توجه لك كلمة انت. اريدهم يطلعونا بالتلفزيون. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يسمعونك. جمهورنا طيبين، واكو بهم طبعا، اكو بهم اعلاميين موجودين. اسمع حيدر، اكو بهم اعلاميين موجودين واكو بهم طيبين وشرفاء، اكيد يطلعونك بعد هم يلتفتون لك واحنا بخدمتك. انا اللي علي وصلتك لهاي المرحلة، صالحتك ويا حيدر، بديت اطلعك هسه اكثر من مليون او اقل او اكثر مشاهد قاعد يشوفك عباس. الله يحفظهم ويستر عليهم ان شاء الله. اي يحفظهم من العيون ان شاء الله بجاه الحسين. كان هم شنو ايش عندهم؟ لا هاي قال حيدر، قال حيدر من عيونه عيوننا. ايه هذا حدا دعدوع احكي دعدوعه. شوف المنافسات، شوفوا احكي براحته، يحكي براحته والناس اما ميدونه حيدر دعدوعه. شو الحظه مكمل ميدونه ويحبون ولد كل يحبونه ولك وجعه. هذا وجعه يكتم قبه وجعه. اقول لكم يا ولد هذا وجعه. انا لو عايفها على خياط العام احسن، النوب هسه صالحتهم كل 5 دقائق عركة. الله ولا عاد عليكم، لا تتعاركون بعد. زين يلا نسمع كلمة اخيرة منكم وشعر حتى بعد نسكر لان راح ياذن. نسمع كلمة منك عباس وشعر مال هاي مال نسمع دار مع النجف، هاي مالتك الاخير شلون؟ يقول له بدموع عرض غسله هواي، عرض غسله هواي بهدومه شفنا نجف ما ودي بضلوع عذبنا والك وجعه. الله شنو هاي الوجعه الزينة؟ يا سوي وجعه. ايه وجعه وجعه قبل وجعه يوم الحب يوم وجعه. لا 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 وجعه يا وجعه قبلك وجعه. انا بطير حيه الكبه حيه ربطها جاية. على وجعه. احسنت حيدر، مشكور طبعا. ونشكر جمهور حيدر ونشكر الاخ عباس والطالب وحاج دعدوعه اهل بوسه، سلم عليه بسم الله. وتعالوا خيبه خير ان شاء الله. طالب يحكي اخو يمه حزم بطين حيه الك وجعه. عافية، مشكور حيدر، رحم الله والديك. ونشكر كل الاخوة الجاي يعلقون عليك ورحم الله والديك. اخونا وانت اخونا ان شاء الله، انت اخونا ان شاء الله، انت اخونا. يلا الله يرحمك.